في خبر عاجل وردنا الآن، اللاعب الدولي ولاعب المنتخب المغربي إبراهيم دياز يعقد قرانه اليوم ويتزوج من شريكته وصديقته المعروفة. إبراهيم دياز يدخل القفص الذهبي من أوسع الأبواب. إبراهيم دياز يتزوج أخيرا وبالتالي سيكمل دينه. مبروك إبراهيم دياز الزواج، ومتمنياتنا له بالدوام والسعادة والفرح. فبالتوفيق لإبراهيم دياز في مساره الزواج. وحتى أنتم الإخوان ادعوا مع السيد أو اللاعب المغربي إبراهيم دياز، إن شاء الله يكمل عليه الله بالخير، ونشوفوا إن شاء الله عنده أبناء ديالو ويوليو لاعبين في المنتخب لما لا. بالتوفيق ليه وزواج مبروك إن شاء الله يدوم بالصحة والعافية اللاعب. فشكرا على حسن المتابعة، ونتلاقاو إن شاء الله بكم في خبر جديد، في خبر عاجل جديد إن شاء الله في الدقائق الأخيرة القادمة والساعات القادمة إن شاء الله. السلام عليكم.